رمضان مبارك عليكم وعلينا. اليوم بدنا نعمل مشرحات بلحمة، هي مع الثوم والحامض والفطر. ناكل فطر. هلا نحط لهم فلفل بدون ملح. ما في شالوت. ماي ماي، اعطوني كاس ماي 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 ماي، اعطوني كاس ماي ماي ماي، اعطوني كاس ماي. رمضان مبارك عليكم وعلينا. يلا يلا. Hi guys، رجعت لكم. رمضان كريم. شكمان. Wow، جيب الصحن نحطهم هيك. هلا بدنا بعد ما صارت اللحمة بدنا نحط الفطر. هلا حطينا الثوم وال يعني يا guys، هلا حطينا الثوم والحامض. مستوية مثلا؟ دوقيها شوف. طيبة. طيبة. شوفوا كيف تطلع طيبة. Bye. السفرة، شوفوا هيك السمبوسة، هاي أكتر شي بالسفرة أحب السمبوسة والله.